انتو هاي انتو بتبوقون هل بوقتو هذا
وين شكو؟ يصير لك هو؟ لا ما أعرف أبد، أنا يتيم وما عندي أحد. أنا كأني أعرفك، ذكرني وين شايفك. أنت الحطاب جونيور، أعرفك من كنت صغير. تدري هالميت اللي تدافع عنه أبوك شكثر فلوس يبي منه؟ أبوي اللي ما يدفع له يقول الله يسر له. بس أنت محتاج أكيد، فقير ويتيم ووحيد. أبوي ترك لي مبلغ صغير علشان ما أحتاج الغير، وعلمني أصير حطاب أعيش من بيع الأخشاب. أنت مو مثلنا إحنا، أنت أبوك علمك مهنة وكلك عيش وبعز وبخير تعيش. إحنا أهلنا أهملونا، حتى مهنة ما علمونا، وما عندنا ناكل وحياتنا مشاكل، نموت من الجوع يعني وغيرنا يعيش متهني. خلاص يا شباب، خلاص خلاص خلاص. هالميت كم تطالبونه عشان ادفعهم وتخلونه؟ يا طيب ناخذ منه 50. لا 55. 50. 56. 50 يعني 50. والموضوع انه كل واحد يبي منه 75. اي 75. واذا تدفعهم كان زين. زين وانت وكم واحد؟ ليكون وايد. احنا 2 وربع من سنين، يعني اللي نبيه الحين 150. عندك تدفع هالكثر ولا هالكوخ بينكسر؟ لا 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 تكسرون. لا بكسره. خلاص لا تكسرون. لا فيني كسره، عندي فلوس ويكفون. ها عندي فلوس. ايدي يا شباب، ايدي ايش فيكم؟ باسم الجميع اقول لك انت جونيور مشكور وما قصرت. الله يكثر من امثالك ويبارك في اموالك، رجعت فلوسنا وهديت نفوسنا. ربي يسعدك وبالخير يوعدك، الله يعوضك خير لانك تساعد الغير. الله يعوضك خير لانك تساعد الغير. يبا انا لك مشتاق وصعب علي الفراق، هذه أول ليلة فارق عيونك، شلون بعيش الدنيا بدونك؟ شلون؟ حياتي يا سعيد.
في حياتي وأكون دايم يمك وبشيل الهم النجاح. أنت وعدني وعد أنا وعدت وعد تنسى هم ووعدت ووعدت أكون لك عايز تحت ظلك ووعدت ووعدت أكون لك عايز تحت ظلك. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا اسمي ترس. أهلا وسهلا. دشيت القرية وضعت بروح طريق الجبل لكن ما أدل. عفو عليك أنا أدلك. ها كمل هالدرب عدل وبتلقى طريق الجبل. مشكور وما قصرت. العفو ولو. بس لي طلب ولو إنه في تعب. اطلب وامر اللي تبي حاضر. أبيك معاي بسفرتي تسليني بغربتي. اعذرني البيت خالي وما أقدر أسافر لحالي. بترجع البيت تستاحش. أنت من معايش؟ أقبل والد الحبيب. أنا عايش بهالدنيا غريب. تعال معاي وانسى الهم وشوف الدنيا. وتعلم. ليش ما وخرتي؟ وخر ما وهلتوني كسرتوني حرولتوني حوله عمية أشيل عربانة أطقها على راسك تبين أدوس بالتاير على وجهك. حجي مرة عودة هذه بعيد. توكل الله حجي يابا وكل العافية بس حط عليها تمرية دافية وتصير بعد الكلية فتي أبد. حجي يافو عليك بس أنا بساعدك والله بساعدك يا حجي. عوار ما عبر بتحرك ما أقدر. أنا ساعدك عيل. نعم أشوف ريولك عادل. شوف فيها وش تداوي. أنت طبيب ولا مداوي؟ لا يا حجية ماني طبيب بس أقدر أداوي ريولك وتطيب. ها تورس بشر عسى ما فيها كسر. لا ما فيها كسور وعلاجها على مكدور وكلها أسبوعين وتقدرين تمشين. وي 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 غبرة لو أقعد بالبيت أسبوع تاني يموت من اليوع. من يطبخ لي؟ من يغسل لي؟ من يبيع حساب لي؟ هذا احطها بالزاويه طلاقات. حجيه مو تبين تخفين انتي ولا كنك ابد طحتي. هي اكيد على ايدك تبي فلوس بزيدك. عيل عطيني البكشه اللي عندك من خشه. هو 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 هالبكشه تبيها؟ ايش تبي فيها؟ مو تبيني اساعدك اعطيني البكشه واعالجك. لا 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 الاعشابي. لا لا حجيه اعطيها الاعشاب وباكر للعوار طاب وشفتي نفس الزينه. تعالي قم اللي تبينه. ايش اسوي سوات الله ابرك وخر. يلا عالجني يلا ابي اتحرك. حجيه مو راضي تبطل هذا. ساعدك يلا. حجيه مو راضي تبطل. ولازم عادي ما بيتعالج. لا في شيء وايد حلو بس
تمسكين عصاتي عمي على الحجية تسمع الكلام حجية متكوكسة رفاية عادي حجي ما يصير حجي هذا كاهو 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 بطلنا بطلنا هي لا حجية شو حجية أنا بعطيك هالمرهب وأبيش تدهنين في ريلك يلا عطني أوكي اخذي منا حجي اخذي يلا يلا عطيتها المرهم عسى ربي شنو؟ شافيها ومن كل شر عافيها قوم يمشي يلا راح العوار كله لا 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 اخاف ادوس عليها يرد العوار اللي فيها اعطيها كوعد خلاص ارتسمها حجي عيب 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 حجي يبا اوكفي شوي شوي حاولي جربي امشي يلا حجي يا جربي يلا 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 الحمد لله طبت ولا كني تعورت الحمد لله على السلامة يلا روحي بيتكم بالسلامة ومشكورة على الأعشاب والحمد لله العوار طال الله معاكم يا عيال ويسر لكم الحال مع السلامة حجية دمالك في الطريق عمي داسب كل هالبضاعة وبروحك ما معك جماعة الله يهديك بس الله يهديك ما تدري الغابة خطر عليك أنا تاجر أقمشة ملونة ومزركشة اشتري من هالديره وابيع بيت الديره الله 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 تعال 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 بس طاح تاير العربانه وما قدرنا نرده مكانه وعمالي عمالك وعمالي انحاشوا من الحراميه خافوا راحوا خذوا الخيل وانا بعد اخاف يصير الليل والحراميه ليوا خذوا البضاعه وقبوا لا اله الا الله لا اله بضاعتي بضاعتك عطها بتي عطها بتي وانا كل فلوسي حاطها بهالبضاعه قاطها لا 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 العربه الحمل عليها زايد بس بضاعتك باين عليها غاليه وايد احنا وين وانت وين شوف البضاعه بعدين خلنا نصلح العربانه اول ما نبي التاجر يتعطل ما اعطيك طراق اكسر ايدي على وجهك خلي يشوف البضاعه ما علينا وتاخر ساعه شوف هالخام من الهند وهذا من السند ترى هالأقمشة ما في مثلها لا وتدور الدنيا كلها مثل هالبشت عمري ما شفت هالبشت قديم عندي ورثته من يدي أحس خير علي إيه بالحظ لي حسافة حسافة على هالقماش ليطق المطر راح بلاش آه يا القهر آه يا القهر قطع طرق ومطر المدينة يمنا ومو بعيدة عنا بس المشكلة كلها ماني قادر أوصل لها إيش رأيك أساعدك أنت واخذ منك هالبش انت من صدقك ولا تغشمر تبي تاخذ هالبش المخبى جونيور خلني اتصرف ولا تعني التحسف شوف ايش حالات الاسود هلا ايش رايك اساعدك واخذ البش ايش اسوي بعد ما بيدي شيء اخذه ولا تروح بضاعتي علي جونيور أبي أرفع العربانة وركب التاير مكان عربانة يا أخي قلها تبي بروحك تشقلها عمالي ما رفعوها اتعبوا ولا حركوها جونيور اللي أقول لك سوه والمسألة يبي لها قوة أنت بايع روحك تبي ترفعها بروحك لا يا حبيبي لا أخاف عليك تتعور ولا ظهرك تتكسر روح للمدينة وتعالي معك المال ما يبدي أروح وأرد يلا يا جونيور استعد أخاف يصير فيك شيء ولا هالعربانة تطيح علي جونيور انت والتاجر بسرعة ركبوا التاير بول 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 رفيجك شالها ما صدقنا يوم قالها هذا الحكي الحين خلوه يبوا التاير وركبوه يلا التاير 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 عجيبة شلون كذي ايش هالقوة اللي فيه العربة جاهزة وزينة يلا نسحبها للمدينة Yeah.
تجارتك
من وين بضاعتك؟ من كل مكان يا مولاتي، أنا التجارة حياتي، هذه قطع نادرة والوانها زهرة من أسواق المغرب، اللي يشوفها يستغرب. كل الأغمشة أبيها، يقول العربة باللي فيه. العربة تحت أمرك، الله يطول بعمرك. هذه فلوسك تفضل، ويلا روح توك. مولاتي، أنا غالية بضاعتي، وبكذي أخسر تجارتي. كنا مو عاجبك الشرها علي حاسبك، هات الفلوس بس. أنا تلي خسرت وبتجارتي ما ربحت، من يعوضني خسارتي؟ راحت علي بضاعتي، حتى العربة خذتها مني، شلون ارد ديرتي يعني؟ كسروا دكاني وعفسوا اغراضي، وانا ماشي حياتي من بيع حلوياتي. حرس الاميره كسروا عرايسي الصغيره، شلون اقول حكاياتي؟ انا انتهت حياتي. ولا يهمك ولا يهمك، عرايسك بصلحهم، وارجع اقول للناس قصص وفرحهم. صلحهم عقب ما تكسروا، شوف شلون تدمروا. لحظه اشوفهم عدل. لا، في أمل في أمل في أمل، يتصلحون ومثل الأول يتحركون. عرايسك صاروا ممثلات، ارجع أقول الحكايات. يا تورست أنا أشكرك وبالخير دايم بفكري. مشكور مشكور يا تورس، ريحنا من الخيوط اللي ذبحتنا، الحين بنصير مشاهير، بنقول قصص واساطير. انت علينا حنون، ولازم تكون حبيب. انا ما قصرت معاك بشي، بس عسى راضي علي. شاقول عنك شاقول، اللي سويته مو معقول. سمعوني، طول ما انت تساعد الغير بتلقى بطريقك كل خير. تساعد الاولي والتالي، وانا ما تدري عن حالي. ساعدني اتزوج الاميره، هذه امنيتي الكبيره. الاميره العيوبات هذه ما تصلح لك، ابعد عنها احسن لك. هذه الاميره ظالمه وشريره، تاخذ من الناس حلالهم وتاكل عليهم اموالهم، واللي يعترض بكلمه ينسجن برا رحمه. دام سمعت بذولك تعملها لا يسجنونك. اسمع كلام الوانيت اللي يمك. يا شيخو، مهما قلتوا عنها بيها، هذه اللي حلمت فيها. يا ولادي اسمع الكلام وخل عنك الاحلام، هذه اللي ييها بيخطبها ويبيها. اول شيء تسأله ثلاث اسئله، واللي ما يجاوب الاسئله تقصر قبته وتقتله. والملك وين عنها؟ لا يكون يخاف منها. الملك اطيب من الطيب، خلوق وحكيم وحبيب، لكن شبيده هذه بنت الوحيده. مهما قلت عنها بيها والله اغير رايي فيها. يا يبا خلني اتزوجها. والله راح تستوى عليها ابيها. بالكفل اشيدك. انا يا جوني روادك اني راح اساعدك. بس اخاف ما اجاوب الاسئله وتقطع رقبتي، مشكله. جونيور، انا لا قلت اساعد. ادفع له. انت مو عايش بحيره وتبي تتزوج الاميره؟ اي والله ابيها، وبعمري شاريها. نفه عيل، اسكت الحين وسوي اللي اقوله بعدين. يلا نشوف لنا اوتيل، تعبنا ما فينا حيل. لحظة، بعطيك هدية انت اللي سويتها مو شوية. لكن ايش عندي اعطيك؟ ابي على قدرك هدية. غير السيف ما ابي شيء، ولا تبخل فيه علي. تبي تقتل الاميرة بالسيف؟ هذه ارق من نسمة صيف. الاميرة شكلها بتقتلك من اول سؤال بتسألك. خلاص سكت، شيل هذا تورست. السيف وبيدي شايلة، استاهله ولا ما استاهل؟ السيف ما يغرى عليك، هذا اقل شيء يهديك، بس السيف حاط خلى للزينه. مشكور على هالنصيحه، وجهه نظر صحيحه،
يلا مشينا بدها تساعد فيني. مع السلامة والتوفيق ويحفظكم ربي بكل طريق. بسم الله يرحمكم. ولا تنسى باكر موعدنا وعسى ربي يسعدنا. أنا يا جونيور على وعد لك وباكر أزوجك بنت الملك. وشروا حبي وحناني وضحوا بالروح عشان جمالك ولا الملك ما يهم، المهم بحد فيهم سلم. المهم في واحد تغدلني. شو اسوي الحين؟ قول هالمره امير ولا فقير؟ امير فقير ما هم، شو اقول؟ شو اسئله علمني؟ سؤال مهم. خلصت الاسئله؟ صدق مشكله. سيني الحين انت بشنو تفكرين؟ هذا اللي قدرت عليه؟ وش دراني حزتها شفكر فيه؟ فكره يبتاج الملك وحزتها ما راح يجاوب يهلك. هذا خوش سؤال ولا راح يخطر على البال. يعني ما راح ننزف ضيفني أنا من بلاد بعيدة يطلب إيد بنتي الوحيدة. كلنا يا مولاي نتمنى إن الأميرة تفرح وتتهنى، وفرحة مولاتي الأميرة فرح لكل عيال الديرة. بس لا، رقبة تطير ونفس اللي قبله يصير. ما أقول إلا الله يرزقها وبهالمعرس يلزقها. خلوا المعرس يتفضل وعلى الله نتوكل. السلام عليك. تفضل تفضل تفضل. دش يا مارس ولا يكون تعطس. السلام عليك يا مولاي، انا على الموعد جاي. تبي تسفرني انت؟ هذا الملك يبغى. يا هلا فيك يا هلا، باسم الكل احييك. اعرفك على الوزير المنافق الكبير. اعرفك على نفسي، انا قيس من بلاد التيس، بلاد بعيده. صدق يا وليدي صار لي 50 سنة بهالقصر، ما ادري اي وزارة ماسك. بس لا تصدق اني منافق. والله يا مولاي كلامك درر، يشرح القلب ويسر. انا اتشرف بكم وربي يحييكم. جونيور جاهز للمقابلة وتقدر تجاوب الاسئلة. اي يا طيح جواري. اسف عمي اسف، انا جاهز ومستعد لك مولاي. ابي البنت زوجي يكون طيب وخلوق وحنون، وجاوب على 3 اسئله وتزوجها وما عندي مشكله. انا احب لها الخير
واللي الله كاتبه بيصير. نادوا الأميرة بيوتي كوين، خلوها تتفضل الحين. إن شاء الله يا بنيتي يا وين وين داش؟ القصور لها محارمها ودداك كذي. ارجع مكانك. إن شاء الله. الأميرة بيوتي كوين. حبيبي بيوتي كوين. أنت يصلح لي. ودي أصلحك كلك أنا. الأميرة بيوتي كوين. انبح فاتي ما تدشين. طال عمرك مسوي لي صحن تبوله. بس خلاص. الله الله الله، مشيتش مشيت البوني. مرحبا يبا. احترامي وتقديري لك. بيوتي كوين، جونيور خطبك وتقدم لي امس وخطبك، بيجاوب اسئلتك ويحاول، وانا اشوف انه يستاهل. مولاي ايش دراك انه يستاهل؟ جايز يكون مكفو وجاهل. لا طال عمرك، انا سائل عنه بحوالي يمدحونه. بس ذبحت عيال الناس بسك، رحميني ورحمي نفسك. واقعي ترى ما يمدي، اخاف تطيحين بشكل. يبا انا كذي بزعل وبروح ما بيزعل. تعالي على الدلع، السكر عندي ارتفع. جبت لي الضغط والسكر والمراره. جلالة الملك لا تهاتي، انا بجاوب اسئله مولاتي. اسئله جونيور خاصينا، ترى صدق مللتينا. جونيور حلو الاسم، والنعم فيك والنعم. شكرا يا مولاتي يا اميره حياتي. قولوا جاوب يا جونيور، بشنو انا افكر؟ يا نصجه هذه لانك هذه. وانت شو كنت تدخل؟ شنو وجهك وشنو وجهك؟ هذا السؤال تسالينه؟ كل سنوات الحينه ما حد قال له ايوه يخطب بنتك الوحيده. يلا بشنو انا افكر؟ ها؟ يا نفس السؤال، ايش فيك؟ لا طال عمرك، تاكيد على الصدمه. خوفتيني خوفتيني يوم قلت لي بسالك. تفكرين بتاج مولانا الملك؟ ها؟ تاج الملك؟ هذا خلاص شلون؟ شلون؟ انا بالليل قاعد. شنو يا جونيور؟ بشنو يا تفكر؟ صدق يا بيوتي كوين؟ انت بالاسطبل تفكرين؟ اي بجاوب صحيح، انا من الغير بسيط. انا يا اسمك هدومك مغسولة ولا؟ جلالة الملك انا عندي كلمتين ممكن اقول لهم. جلالة الملك سؤال واحد بس، سؤال واحد. جلالة الملك سؤال. هدوء ولا اطردكم برا وبروحه فيني عليكم حره. علامك مولاي مشتر، عسى ما قلت شيء غلط. لا جوابك كان صح، وهذا اللي خلاني يفرح. حي ايش فيها الاميره يعني؟ تحقى زعلت مني؟ جونيور اقول لك كلمه، هذا تاثير الصدمه. تجاوبت اول سؤال وهذا ما كان على البال. يا طيب تعال. انت شلون عرفت احساسه واللي يدور براسه؟ انا قاعد افكر بالليل. شلون عرف؟ عاد مو شغلك. تبي تجرب تسالك؟ لا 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 يا مولاي الملك، بنتك خلها لك. يا جونيور روح وباكر تعال عشان تجاوب ثاني سؤال. امرك يا مولاي، وانا باكر جاي. تفكر بالتاج؟ إيه؟ تبي الحكم ولا الزواج؟ لا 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 يا مولاي، لا يروح بالك ذاك الراي. التاج ما تبيه، قصدها الجواهر اللي فيه، ويمكن صدفة أو مزاج يتعينها على التاج. أنت شايف كذي؟ لا عيل خلاص، الموضوع ننهي. جاوب لما نكلم. ها بشري، إن أدم المارس عرف الجواب
وشنو يقرا كتاب؟ اكيد طالعت التاج والمهد، عاد انت نظرتك تفضحك. لا، سالته بكل برود اعصاب، لكنه فاجاني بالجواب. هل شلون درى؟ هذه فيها السر ترى. المفروض انت اللي تقول شلون جاوب وعلى طول. ما عليه ما عليه، قدامه سؤالين والحظ بيخدمه مرتين. زين قبل لا يروح علينا الليل، ابي حق باكر سؤال صعب حيل. سؤال صعب، فكر معي سؤال صعب. نفس السؤال تكررين، بشنو قالت فكرين؟ وبشنو افكر؟ زين عطني جواب الحين. فكري بتسريحة شعرك وكذي تفكين عمرك. مستحيل يقول التسريحة ويعرف الإجابة الصحيحة، لأنك ما تشوفين شعرك أشكره إلا إذا كانت بيدك منظرة. يعني كذي بيتصفت وما يجاوب ويتوحد؟ فكري بتسريحتك عدل وأنا بروح وراي شغل. يلا شباب، تبون من كنتاكي؟ ها؟ تسريحة شعري؟ شفت؟ انت ساحر، جاوب سؤالين وباقي واحد.
اكيد ساحر كذاب ولا شو عرف الجواب؟ لكن ما يهم، انا الساحر الاعظم. كنا زين ساحر ساحر وعلى جونيور مو قادر. انا اللي الف ميريال وضحوا بحياتهم عشان اخرجت سواد حطاب فقير. لا هذا اللي ما راح يصير. بعطيك لغز يحير ديره، ما يحل لا جونيور ولا غيره. ابي لغز، لغز ما يعرفه لو ينقز. نفس السؤال تكررين، بشنو قاعده تفكرين؟ فكر بالجوهره اللي على راسي، ما راح يجاوب هذا احساسي. هالمره جبت صدق الصدحه، لان ما حد شاف شكلك ولا حد يعرف لبسك. وزرت استاذنك، ابي اروح انا باكر اخر يوم بيكون حياه هالحطاب المجنون. شنو هذا؟ شنو؟ منو بني؟ منو؟ منو بني؟ شيء غريب احس فيه. انس ولا جن؟ لا تخليني اين. شلون تختفي وتطلع؟ قول خلني اسمع. انا الساحر قوتي معروف، اشوف اللي غيري ما يشوف، واللي اقدر عليه ما حد يقدر يسويه. بنون بنون، واللي منين طلعت؟ انا الساحر الاكبر وانت علي ما تقدر. بتخوفني يعني وبتاخذ فلوس مني؟ لو تحاول ما تاخذ شيء، انا اخذ ما اعطي. ترى ماني فاضي لك. شلون كذي سحرتني؟ أبمشي حول أخليك كذي واروح عنك ولا آخذ الليل؟ شو تبي مني؟ قول علمني. أولا إذا تبي سلامتك، أبي الجوهر اللي على عمان. لا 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 لا، كل شيء ترى ولا هالجوهر. بتعطيني إياها بالطيب ولا بالسيف؟ عندي كنز ما تحلو فيه، تعال ونقل لي تبيه، بس هالجوهرة لا أرجوك، يرحم أمك وأبوك. أنا هالجوهرة باخذها منك ميت ولا حي. لا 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 لا، خلاص خذها ما بي، بس ما قلت اشتري فيها. مو شغلك، ولا تسأل، وهاك هذا التفرق. شنو هذا بعد؟ لا يكون سحري يا ولد. هذا دواء من الأعشاب، سويت منا لك شراب. انا ماني مريض، بس حتى بسخونة ما احس. انت اكثر انسان مريض، لا يخرك طويل وعريض، فيك حقد وحسد ما استوى. اشرب اشرب هذا الدواء. هذا الدواء شو يسوي؟ يغير اطماعي وجوي. هذه خلطة اعشاب توقف قدراتك السحرية، وتغسل قلبك من الشر، وترجع حالك حال البشر. لا لا لا، ما أبي أشرب، ليه بطل سحري يتعب؟ اشرب عشان يبطل سحرك وتفك الناس من شرك. اشرب. الساحر وبعطيه جونيور باكر. ولو سألته بشنو أفكر يا حطاب، يقول لها بهالجيز تلقين الجواب. والله حاله اذبحتنا هالاميره، شو افكر فيه وش افكر فيه.
احنا شك مش تفكرين فيه شكو. انت هون قاعد قاعد على كرسي الملك وتتكلم عن الملكه بعد؟ لا تطير يا معود. ما روح منك، روح من كبر ابوك هذا حرام عليك. مولاي الملك دش، ما تبي تدش عاد لا دش عاد، بلغ السيل الزبر وكيفكم عاد انتوا. من شعره هذا؟ شعر خالتي. واسطتك قويه ما تنقدر ولا كان قاطك برا القصر؟ شفت الميانة اللي بيني وبينه؟ والله ودي امون عليك. اخ بس اخ تفضل مولاي تفضل. اليوم مو مثلك اليوم، اليوم يوم الفوز، اليوم يوم العيد، اليوم نغني نشيد. اليوم موعد السؤال الاخير، يا جاوب ولا رقبته تطير، ان جاوب تزوج بيوتي كوين ولا راح فيها المسكين. لا يا مولاي انا متفائل ان شاء الله ان شاء الله. خل المعرس يتفضل وعلى الله نتوكل. موجود يا مولاي بس قاعد اشرب شاي. اخذ منا الاستكانه، صج انك من التكانه. كلمني. يا مارس تعال ولا تاغل عقال. السلام على مولاي الملك، احترامي وتقديري لك. يا هلا يا هلا بالمعرس، ترى انا اليوم حدي متحمس. انا مستعد وياي بس لي طلب مولاي. ازهلها ازهلها فاعل. اخ منك. قول له تب انطم ان شاء الله. اطلب يا جونيور وقول واعتبر طلبك مقبول. هذه لحظة حاسمة بحياتي، يمكن تكون اخر لحظاتي. عسى نعم اقول ازهلها فاعليك. يمكن ربي يسعدني عقبها واتزوج الاميرة اللي احبها. بهاللحظة يا مولاي اتمنى صديقي تورست يكون معاي. وين صديقك تورست؟ هو جاي معاك انت؟ واقف برا ويتامل، اذا تسمح لي تفضل. ناد تورست يا حاجب، لا تعرف اصول ولا واجب. دش يا تورست، مو ناقص اللي انت. القاعة هذه صارت منطقة الملك، ما بقى احد ما دشش. السلام عليكم يا مولاي يا صاحب الجاه والراي. وعليك السلام، اعذرنا ما درينا انك برا تنطرنا. يلا نادوا الاميره العروسه المحروسه. الاميره مستعيره بل شكلها تبرير. يا اميره بيوتي كوين، جونيور جاوب سؤالين وهذا هو اخر سؤال، ان جاوبت تتزوجين في الحال. وانا كلمتي واحده وما تتغير، ان جاوبت يا جونيور اتزوجك. عيل يلا يا شاطره سئليش ناطره. قولوا جاوب يا جونيور. بشنو انا افكر؟ انتوا حق شفتوا؟ هاتوا السيف هاتوا. اقول تعوذ من ابليس وجواب سؤالك فلتشيس. واسبوع على الجزينة اعلنها رسميا وامرا ملكيا، جونيور ولي عهدي وهو الحاكم من بعدي. مبروك مشتبي بعد، صرت ولي عهد لانك انسان طيب ولد انسان حبيب، كل اللي تمنيته في حياتك لقيته لانك سويت عمل خير وساعدت فيه الخير. عن شنو تتكلم؟ قول خلني افهم. تذكر اللصوص اللي شفتهم يبون يكسرون الكوخ ووقفتهم وسدت على الميت ديونه وعطيتهم كل اللي يبونه. أنا أبوي تعب ورباني على فعل الخير وصاني، كان دائما يقول لي يا جونيور سو خير كثر ما تقدر. ساعدتك يا جونيور لأنك تستاهل وراح تكون ملك عادل، ولا تزعل من الأميرة ولا تحسبها شريرة، عرضت حياتك للخطر وهذا كله من السحر لأنها كانت مسحورة. نعم وكانت مغمورة. تورست لك تحياتي لأنك أنقذت حياتي، طردت الساحر برا، فكيت المدينة من شره. أنت عندك طموح وأمل وراح تحكمين بالعدل،
حبي أهل المدينة يحبونك وبعيونهم يشيلونك، واللي فات نسيه لا تفكرين فيه، وابتدي مع جونيور عهد جديد وخلي الأفراح كل يوم تزيد.